انا لان باحترافي قالوا عني هاكر، هذا اثبات للجمهور انه الاحتراف degree، هذا اثبات للجمهور انه ليم يفلش صخر، هذا اثبات للجمهور انا الجمهور يفخر. ليش مضغوط من لعبي؟ لان ما تقدر تلعب مثلي ولا ما تتجرأ تواجهني وتحاربني. يلا ديبي ماسك بيدي، من هو بيكم راح يطلع لي؟ حتى لو يفكر يطلع رجعة جثة ثاني. ديجري لما يلعب يعني ما حد يبقى عايش، دايما انا داخل ال server، انسى بالله التقايش. يصير كل من وقف ضدي راح يقول لك هذا الموت، راح يقول لك لعبه funny. حسسني كني bot، حسسني لاعب noob، وهاللعبه مو مكاني. ومرة منه رديت اشرد لكن ما ادري منين جاني، ومرة ردت قتله بس بسرعة مني فات. حسسني جاي يقول لي ارجع العب ماينكرافت. ديجري لما يلعب يعني ما حد يبقى عايش، دايما انا داخل ال server، انسى بالله التقايش. يصير كل من وقف ضدي راح يقول لك هذا الموت، راح يقول لك لعبه funny. حسسني كني bot. ديجري لما يلعب يعني ما حد يبقى عايش، دايما انا داخل ال server، انسى بالله التقايش. يصير كل من وقف ضدي راح يقول لك هذا الموت، راح يقول لك لعبه funny. حسسني كني bot. انا ملك هذه الساحه، انا رعب البوشنقي، افضل واحد انتو بيكم على ال story روح يبكي، لاني ناجح بمجالي. عني تلفق بالكلام فيديو مني مرعب، قلت عني هاكر ببجي ما يحتاج هاكر اللعبه. انا باللعب فنان ولا ابالي بحكيكم، شغلي رايح للامام. انا باللعب فنان لما العب كني جان، ما حد بيكم راح يتوقع الطلقة بيا مكان. ديجري لما يلعب يعني ما حد يبقى عايش، دايما انا داخل ال server، انسى باللعب تقايش. يسأل كل من وقف ضدي راح يقول لك هذا الموت، راح يقول لك لعبه funny. حسسني جني bot. ديجري لما يلعب يعني ما حد يبقى عايش، دايما انا داخل ال server، انسى باللعب تقايش. يسأل كل من وقف ضدي راح يقول لك هذا الموت، راح يقول لك لعبه funny. حسسني جني bot.